ولاد النصر، ولاد النصر لهم صحابي وحبابي وعندي عائلة هنا الله يلعن الكذاب. ولاد النصر اللي قربه من اللي قربه المقام النبي هو اسمه حد القصيدة ماشي ديالي هذي، يقولوا الله يرحم مولاها، قولوا معنا امين. مولاها اللي قالها الله يرحمه، نعم واه مولاها اللي قال واه واه البغل ماشي الكارو الكارو واه. هذا الشيخ عبد الله المقانة رحمه الله هو اللي كان يقول هذا الكلام في واحد التاريخ، وكنا معاه الشيخ عبد الله المقانة وما سميتوش عبد الله المقانة، كيقول له تهجوط تهجوط محمد تهجوط محمد. وعلاش مسمي عبد الله المقانة؟ هو النهار اللي دخل لهذه المهنة في المنزل وبقى يقول عبد الله المقانة غير توانا، عبد الله المقانة غير خوانا، هو رسمي الشيخ محمد والنكوة تهجوط. أرى سمعني أرى سمعني قربوا شوية لهنا. يا بسم الله هذا القصة بديتها نزيد نحمد ربي نثنيه بالشكر أصلاح يا محمد سيد خيارها يشفعنا يوم الحج يوم الحشارة الله. خيال مسكين عاشت كذا من شهر، واحد من ولاد الحومه قال خطيبها يملك على بوزية في راس الشهر. نادم تستناها كبراتها كل يوم يكذب عليها وجهه اصفر، الزوجة القيارها بولادها ربيتها طاحت شي في البحر، وهي تخمم خويا طالع ذابها يسولو فين الحاج باقي شهر. يا سيد تروى ثان احبابها امها هو هيدي في البشر حكات لي بوزية تاع اسرارها، في نهار الجمعة عادت لي الخبر اصحالها مع محمد في مقبلها غير معاها النية شريك العبور. يا بغاتك هي دير غرارها ما كان يحصل اللي تباح الوحر، والعقل يا ما نادى وهيرها ما زال تخلص منك سعد اللي صبرها غيرها. تبقى حرمة لبناتي يسافروا خافوا اصحاب الهمة والاسول وقر قبلها صغيرة راها تقمي جارو باقية تتقدم خالية الوقر اشجار غلبنا نظلوا نتحافلوا يا كل يوم نفكر النظر بشيء ساعتين لمرات شربش نوفروا خطفتني شي حاجة في هذا الشهر شمد اللي رجليها مع الجارو اطاب قلبي انا من اللي تمسمان. نسوق سيدي يحيى لبنها تيداورو خمسين في باب السوق يروق التمر زينين بنات العسل اللي يفكروا باب الزهر توجنها ما كانش الغدر وحدين موالفين يسفروا سيدهم ما تبراس تسكن بالصدر موالفين مع الرجال يقصروا لحظات الشراب حتى في الصغار. اللي قربها بلا شراب تسكروا إلا تعفني بعد عليك الزمر الحياة ترفع والبنات توتروا يجينا فرصة توب تطلق الشعر قبلية بالحشوش الطب في اللي تصوروا يا ما تلقاها مريضة بالصداع. شوفوا من في المسلمين كيف والليل يا لابسة سفر إذا ظلت هابلة تكميم عن ولاد السوري والجهداه ليه إلا كان منك كان مشملة تحيا ترفع وياك السنة مشيت ولاد عشر سنين راها حاملة السنوار الطويل لبسوه بالشرفات في السوق بيها تحوش هذه سهلة. مالك الشيخ قصب 400 هرب سيدي عليك.